Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, le Moufid aux mathématiques de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui, on va commencer un nouvel chapitre intitulé Les opérations sur le nombre en écriture fractionnaire. Donc le chapitre, le précédent chapitre, nous avons défini qu'est-ce que c'est qu'un nombre fractionnaire. Nous avons fait des comparaisons, dire les nombres fractionnaires. Maintenant, aujourd'hui, on va travailler sur les opérations, c'est-à-dire quelles sont les opérations, sont l'addition, la multiplication, la soustraction et la division. Donc, on va commencer la leçon la page 40 par le QCM. Donc, on va choisir la réponse ou bien les bonnes réponses. Donc, la première proposition, un multiple de 6 est. يعني un multiple c'est-à-dire مضاعف 6. شكون هو اللي مضاعف؟ دونك لو مولتيبل ديما كيكون سوبيريور ديال لو نومبر بيان سور. هذا 6 دونك هذا ما يمكنش يكون مولتيبل، هذا بوتيتر ديفيزور، ولهذا كيبقى لنا اونتر 42 et 32. بيان سور كنعرفوا بان 6 si on multiplie 6 par 7 est égal à 42. Donc ce qui fait que 42 est un multiple. بينما 32 ce n'est pas un multiple puisque ما كاينش واحد العدد اللي غادي نضربوه في 6 ونلقاو 32. Donc la deuxième proposition, le nombre 3,5 peut être s'écrire. إذا 3.5 يمكننا نكتبوه 3 على 5. يعني هنايا بحال غناخدو لا بارتي اونتيير وغنقسموها على بارتي ديسيمال هادي سيبو. يمكننا نكتبوه 5 sur 3 دونك سني با جوست، يعني الا قسمنا 5 sur 3 ما كتعطيناش 3 فيرغول. اذا الجواب الصحيح سي 7 sur 2. الا قسمنا 7 على 2 كتعطينا 3,5. Le nombre 5 sur 4 est égal 5 sur 4. Est-ce qu'elle est égale à 2,5 sur 8? Donc non, علاش؟ لان هنايا on a divisé le numérateur par 2. هنايا on a multiplié le numérateur وبالتالي هذه سي با جوست، لان الا قسمنا 5 على 2 كتعطينا 2.5، ولكن في المقام ما قسمناش. حنا كنعرفوا كما شفنا في الدرس السابق، يعني اللي طبقناه على البسط كنطبقوه على المقام. دونك وبالتالي هذه سي با جوست. هنا on a multiplié 5 par 2 et 4 par 2 دونك هذه سي جوست. بالنسبه لا تروازيام ضربنا 4 fois 2 عطاتنا 8، ولكن 5 fois 2 ما غتعطيناش 7، وبالتالي لا بون ريبونس هي هذه. Dans cette grille, la proportion des cases orange est. إذا باش كنستخرجوا يعني العدد الكسري الذي يوافق اللون البرتقالي كنحسبوا لي زورانج. دونك عندنا 2 4 5 دونك 5 sur. عندنا جميع لي كاز، عندنا 4 2 6 6 fois 4 c'est 24. donc 2 5. وعندنا هنا 2 4 6 6 في 4، إذا 4 sur 25 sur 24. وبالتالي حتى وحده ما صحيحه. دونك الاختيارات اللي عطاونا ولا وحده صحيحه. لان علاش؟ لان اصلا هذا ني با سامبليفيابل. هذا il ne peut pas être réduit، يعني ما يمكنناش هذا نريدويه ونلقاو هادو. دونك حتى وحده ما صحيحه. دونك الاختيارات اللي خداو ني با جوست. دونك ولهذا ما غنختارو حتى شي اختيار، حيت ما كاينش شي وحده تكافئ هاد 5 sur 24. خصهم يديروا 5 sur 24، او لا كانوا بغاو يديروا واحد لاكاز مثلا يديروا 6 sur 24. 6 sur 24 غتعطينا ان كار، هادي سي وي. يعني نورمالمون الا بغينا نصحوا هاد ليكزيرسيس غادي نلونوا واحد لاكاز، نزيدو نلونوا واحد لاكاز غادي تعطينا 6 sur 24 و 6 sur 24 غادي تكافئ ان quatrième. Donc on passe à la proposition suivante. Le tiers de 48 est. فاش كنقولوا لو تيير c'est-à-dire 1 sur 3. وعندنا 48 هي 48. وفاش كنقولوا 1 tiers 2
هادي دو كتعني فوا. إذا دابا إلا بغينا نقلبو هنا شكون؟ فوالا ان تيير دو 48. هنايا ماشي ان تيير، هنا ان تيير بلوس 48. إذا وبالتالي هادي سي جوست. هنايا غادي ناخدوها دونك هادي سي جوست، وهادي غادي نشوفو إلا قسمنا 48 sur 3 كتعطينا 16، وبالتالي حتى هادي سي اون بون ريبونس، لأن هادي كوم ريزولتا سي لا ميم شوز كو هادي. يعني إلا طبقنا 48 وقسمناها على 3 il nous donne 16. دونك وبالتالي هادو بجوج سون جوست، ولكن الأقرب لهاد لا بروبوزيسيون هي هادي، لأن الكلام بالحروف تحول إلى أرقام. هنايا سي اون ريزولتا، سي ان ريزولتا. Donc on passe à la proposition suivante. Ahmed a parcouru les 4/5 d'une piste de 2500 mètres. Il a déjà parcouru. إذا لاحظوا هنايا نطبقوا هذه. أحمد a parcouru 4/5 دون. شنو هي قلنا دون؟ دون كتعني فوا. بحال هنايا 2 ان تيير 2. هنا 4/5 2. إذا هنايا إلا بغينا نطبقوا هاد لا ميثود كيسكون فا فيغ؟ دونك غادي ناخدو 4/5 وغادي نضربوها في 2500 et on va faire les calculs. دونك هاد غتعطينا 500 fois 4. 500 fois 4 est égal à 2000. واش عندنا 2000 هنا؟ دونك 2000 متر. فوالا دونك هادي هي لا بون ريبونس. فوالا بالنسبه لهاد لي كويسيام. غادي نمشيو لاباج ديال لا ديكوفيرت. دونك غادي نكتشفوا في لي زاكتيفيتي دو découvrir quelques opérations sur les nombres fractionnels. Donc on va commencer par l'activité numéro 1, addition et soustraction. Donc حنا كنعرفوا شنو هي l'addition دابا، هي الجمع. Donc l'addition et la soustraction. Donc la première activité. Kenza a acheté une tablette de chocolat noir de 18 carrés. إذا شرات كنزة بحال هاد البلاك، بحال هاد الطابليت ديال الشوكولاتة. إذا هنا 3 وهنا عندنا إذا 18. 3 في 6 18. إذا حتى هنايا كاين عندنا 18. كنزة on a mangé 5. إذا كنزة كلات 5. إذا غادي نختارو هنا 5 مثلا. دونك بحال هكا. دونك بحال لي كنزة إلا مونجي هاد لابارتي هادي. 5 كاري. عثمان a mangé 7. إذا عثمان كلا 7. مثلا غناخدو دونك هادو. دونك هذا عثمان وهنا كنزة. دونك بقات لينا هاد لابارتي ني با مونجي. هاد لابارتي مازال ما تكلات. La première question, quelle fraction de tablette Kenza a-t-elle mangé? إذا هاد لابارتي اللي كلات كنزة شحال كتمثل هاد لابارتي كوم ان نومبر فراكسيونيل. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي ناخدو لو نومبر توتال ديال لي كاري. إذا شحال عندنا لو نومبر توتال؟ 18. Combien il a mangé? 5. Donc 5 sur 18. Donc Kenza a mangé 5 sur 18. Quelle fraction de tablette Atman a-t-il mangé? Donc Atman, il a mangé la partie اللي كلاها Atman هي هذه. Donc le nombre total ديال الشكلاط ديال ديبي القطع شحال كان؟ كذلك 18. شحال كلا عثمان؟ 7. حنا دابا كنتكلموا كومبيان ا مونجي كنزة وعثمان من توت لا طابليت. حنا كنتكلموا على توت لا طابليت.
ماشي مثلا مني كلات كنزه صافي غادي نشوفوا عثمان غنحددوا له الكسر نتاعو ولا لو نومبر فراكسيونير ديال لو غيست. لا، حنا دائما هنا شحال كلا من توت لا tablette du chocolat. Donc, la question suivante, quelle fraction de la tablette ont-ils mangé à eux deux؟ إذا شحال كلاو بجوج بيهم من الشوكولاتة؟ شحال عندنا لو نومبر توتال؟ 18. شحال عندنا كلاو بجوج؟ دونك 6 و 6 12، دونك 12 sur 18. لأن هذا إلي سامبليفيابل. دابا حنا ما قالولناش سامبليفيو، حنا قالولنا غير شحال. Quelle est la fraction qui reste؟ شحال بقى من الشوكولاتة من لا طابليت كوم؟ إذا بقاو 2 4 6، إذا بقاو 6 على 18. دونك هنا المقام دائما 18 لأن 18 تمثل لا طابليت كلها. دونك لا دوزيام كيسيون، عثمان a acheté une tablette de chocolat noir de 18 carrés. دونك دابا غادي يشري عثمان. قبيله شرات كنزه، دونك هنا كنزه ا اشتي، هنا عثمان ا اشتي. دونك عثمان ا اشتي وشرا نفس يعني لا طابليت، يعني حتى هي فيها 18 ديال لي بارتي، 18 ديال لي كاري. عثمان ا مونجي ان تيير دو لا طابليت. دابا نشوفوا لا دوزيام. دابا هنا لا دوزيام طابليت غادي نحاولوا نرسموها هنا. دونك هنايا نحاولوا نقسموا. دونك 3 دونك بحال هكا. دونك شحال كلا عثمان ان تيير؟ شحال كلات كنزه؟ 11 sur 18. Quelle est la fraction de la tablette ont-ils mangé à eux deux؟ شحال كلاو بجوج بيهم؟ إذا غادي نديرو التمثيل. شحال كلا عثمان؟ ان تيير سيتادير الثلث، يعني غادي ناخدو هاد لابارتي ديال هاد لا طابليت وغنقسموها سيغ 3. إذن هادي 6 في 6 في 6، إذن غادي ياكل ان تيير. دونك هذا هو الان تيير. دونك لابارتي اللي صفرا هي اللي كلا عثمان. شحال كلات كنزه؟ 11 على 18. إذن ها 6 ونزيدو لها 5. هاد المرة كلاو بزاف، دونك هاد المرة عجباتهم لا الشوكولاتة. دونك شحال بقات ان سول كاري. دونك دابا السؤال، quelle est la fraction de la tablette ont-ils mangé à eux deux؟ يعني شحال كلاو بجوج بيهم. إذا إلا جمعنا كلشي غنلقاو بأن ils ont mangé 17 sur 18. كلاو 17 على 18. quelle est la fraction qui reste؟ 1 sur 18. شتي لاحظتو دابا فاش كنديرو النموذج كنسامبليفيو لاطاش. دونك هذا هو علاش هذا النموذج رسمته هنا باش نسامبليفيو لاطاش. وكيمكن نديرو دي ميثود ديال لاديسيون بيان سور، ما بغيناش نديرو لاديسيون، نديرو يعني حسابيا. الا بغينا نطبقو حسابيا غنلقاو لا ميم شوز. دونك هنا 1 sur 18. excusez-moi. Donc on passe à l'activité numéro 2. ACDG est un rectangle. إذن ACDG rectangle يعني مستطيل. Exprimez l'aire du rectangle ABEF à l'aide de ses dimensions. إذن دابا بغينا l'aire نتاع هاد لو rectangle هذا، وحنا كنعرفو لي ديمونسيون. عندنا باش كنحسبو l'aire A، quoi c'est égal l'aire؟ est égal à la longueur fois la largeur. إذن بالنسبة لا لونغور شحال عندنا؟ 5 sur 9. ولا لارجور عندنا 3 sur 4. وغادي نديرو لا ملتيبليكاسيون. 3 fois 5 est égal à 15 و 9 fois 4 est égal à 36. إذن هذه هي لير. ما عطاوناش الوحدة، ما غنديروش الوحدة. دونك لا دوزيام كيسيون
CD de la figure pour exprimer l'aire de ce rectangle à l'aide d'une fraction. إذا هنا لاحظوا هنا دابا هنا حسبنا ولكن هنا قال لك بمساعدة هاد لا فيغور هادي واش نقدروا نعرفوا هاد الريزولتا ولكن من لا فيغور سون فير لي كالكول. إذا غادي ناخذوا لا بارتي كولوري شحال كتمثل. دونك عندنا 3 fois 5 c'est-à-dire 15 وعندنا لو نومبر توتال ديال لي كاري شحال كيمثل. عندنا 4 2 4 6 8 9. إذا 4 مضروبة في 9 شحال 36. إذا لاحظتوا لو ميم ريزولتا. إذا استعملنا النمذجة واستعملنا لي كالكول. دونك الكالكول عطانا 15 sur 36 والنمذجة عطاتنا حتى هي 15 sur 36. اون ديدوير فوالا. دونك هذه هي اون ديدوير. دونك في الحق هنا راه نورمالمون قالوا لنا بلا ما تحسبوا. اذا دابا هنا شنو بغينا نعرفوا بان الا بغينا نحسبوا جوج ديال لي نومبر اون écriture fractionnaire لا ملتيبليكاسيون ديالهم كيسكون في on multiplie le numérateur fois le numérateur وكيعطينا le numérateur وكنضربوا كذلك لو dénominateur في الدينوميناتور وكيعطينا الدينوميناتور. دونك هذه هي لا ميثود ا سويفغ من الان فصاعدا حيت حنا في اون سيونس ديال لا ديكوفيرت. هذه دابا حصه الاكتشاف. دونك غادي نمشيو لاكتيفيتي نيميرو 3 les 3 opérations. Calculer et simplifier si il y a lieu. دونك هنا غادي نحسبوا وغادي نبسطوا او نختزلوا الاعداد الكسريه كنقولوا نختزلوا. دونك on va faire les calculs et on va simplifier. دونك عندنا 5 7 sur 9 moins 5 sur 9. هنايا بيسك عندنا لو ميم دينوميناتور غناخذوا الدينوميناتور وغادي نديرو 7 moins 5. 7 moins 5 est égal à 2. 2 sur 9. 2 sur 9 n'est pas simplifiable. Donc maintenant on simplifie فيها. عندنا 15 sur 13 plus 3 sur 13 est égal. Donc غناخذوا لو دينوميناتور بحيث موحد وغادي نجمعو كتعطينا 18 sur 13. 18 sur 13 عندنا ما نسامبليفيو فيها. 2 sur 17 multiplié par 3 sur 17. Donc 2 fois 3 est égal à 6. 17 fois 17 غادي نديرو une multiplication في الكالكولاتريس ونشوفو الريزولتا. دونك 17 fois 17 إذن كتعطينا 289. عندنا 5,1 multiplié par 2 tiers. إذن عندنا هنايا كنعتبرو هنا le dénominateur est égal à 1. Donc 5 fois 2, 5,1 fois 2 est égal à 10,2. Et 1 fois 3 est égal à 3. هذه n'est pas simplifiable. هذه ما عرفناش واش ما شفناش واش simplifiable. Donc عندنا 17 19 كذلك هذه n'est pas simplifiable. بقات لينا la dernière opération 14 sur 9 multiplié par 2 sur 7. هنا كاينه simplification متفقين. دونك هنا غادي جوج في كتعطينا 28 جوج في 14 و 9 في 7 كتعطينا 63. وهنايا كاينه لا سامبليفيكاسيون بار 7. غادي نسامبليفيو هنا بار 7 غتعطينا 4 وهنا الا سامبليفينا بار 7 كتعطينا 9. فوالا. دونك الوحيده اللي فيها لا سامبليفيكاسيون سي لا ديرنيير. Donc on passe à l'activité numéro 4, résoudre un problème. 3 frères se partagent une récolte. يعني هنايا ثلاثه ديال الخوت كيتقاسموا واحد المحصول ديال 280 كيلوغرام دو دات 280 كيلوغرام ديال التمر دو لا مانيير سويفونت. ليني الكبير فيهم prend un quart de la récolte. إذا إلا عقلتو قلت لكم في الكي سي ام شنو كتعني هاد 2. فاش كنقولوا 2 يعني فوا هنا
كنطبقوا بالعدد الكسري كنطبقوا فوا. هنايا لو كادي prend 2/5 de إذن de ce qui reste de ce qui reste après que l'aîné se soit servi. يعني غادي نشوفوا شحال خدا l'aîné ونحيدوا داكشي اللي خدا l'aîné وناخذ 2/5 من الباقي. من بعد عندنا بنيامين prend le reste. Donc بنيامين غادي ياخذ le reste. إذن هذا c'est un exercice qu'on va faire bien sûr, c'est très important. هنا كيبانوا لي نومبر فراكسيونير. دونك هنايا باش نحددوا لابار ديال كل واحد. دابا هنايا لابار دو شاكان دي 3 غادي نحددوها بالكيلوغرام شحال كل واحد غياخذ ديال التمر، ولكن انا بالنسبه ليا لابد نحددوها كون فراكسيون، وهذا الشيء غادي نحاولوا نديروه سو فورم دو طابلو. دونك غادي نحاولوا نديروه سو فورم دو طابلو. دونك هنايا غادي ناخذوا ان طابلو. عندنا دونك شنو عندنا غادي نحددوا لا فراكسيون، غادي نحددوا لا فراكسيون، ثم غادي نحددوا يعني لا بار اون كيلوغرام. دابا غادي نبداو بالتوتال. شحال عندنا التوتال؟ توتال شحال خلى ليهم باهم ديال التمر ولا لا ريكولت شحال كانت؟ دونك 280 كوم كيلوغرام. إذن كفراكسيون سي 1 لأن لا فراكسيون ديما التوتال نتاعها إيتيكال 1. دابا غادي نمشيو وغادي نحددو ليني شحال خدا ليني كون فراكسيون. رجعوا ليكزيرسيس. ليني خدا ان كار دو كوا؟ ديال لو تو. ان كار ديال كلشي، يعني الربع ديال لا ريكولت كلها. ثم بالنسبه لو كادي شحال خدا كون فراكسيون؟ خدا 2/5، ولكن واش 2/5 ديال لو تو؟ لا، ديال لو غيست ابري ليني، يعني لو غيست حتى خدا ليني لابار نتاعو. اذا دابا غادي نشوفوا شحال بقى لو بنيامين. دونك بنيامين لو غيست ابري لي دو فخير. إذن غادي يبقى عنده لو غيست من بعد ما خداو الخوتو بجوج. إذن دابا هنايا كيبقى لينا حنا عندنا لي فراكسيون، لي فراكسيون دابا كيبقى لينا شنو نحددو كا دي كيلوغرام. دونك هنا غنطبقوا القضيه اللي قلنا قبيله ان كار دو لا ريكولت. يعني الا بغينا نطبقوا ان كار دو لا ريكولت غناخدو ان كار وغادي نضربوها في لا ريكولت شحال فيها 280. يعني ان ليني غادي ياخد 280 سور 4 نقسموها على جوج كتعطينا 140. نعاودو نقسموها على جوج دونك 140 غتعطينا 70. اذا 70 كيلوغرام. اذا 70 كيلوغرام دونك هذه على شكل كيلوغرامات وهي ان كار ديال لوتو. اذا لاحظتوا كون فراكسيون اي كوم دي كيلوغرام. بالنسبه لوكادي عنده 2/5 ولكن لو غيست ديال لوني ما غاديش نديرو 2/5 وغادي نضربوها في 280. لا، غادي نقصو 280 نقصو منها 70. اذا هنا شنو غادي تجي 2/5 280 غنقصو منها 70 اللي خدا ليني، وبالتالي غتعطينا 2/5 في 210. وإلا درنا اون اوبيراسيون غتعطينا 210 إلا ضربناها في جوج كتعطينا 420، و 420 إلا قسمناها على دونك نقسموها على 5، 420 على 5 دونك 420 على 5 كتعطينا 84 كيلوغرام. إذن بالنسبة لوكادي خدا
2 cinquièmes كون فراكسيون ولكن ديال لو غيست اللي كتكافئ بالكيلوغرامات 84. دابا الا بغينا لو غيست اللي غادي ياخد بنيامين غادي ناخدو 280 وغنقسو منها، دونك غناخدو 280 اللي هو لا ريكولت كلها، وغنقسو منها 70 اللي خداها ليني، ونقسو منها حتى 84 اللي خداها بنيامين لو كادي. اذا يعني غادي تعطينا 280 ناقص 154. دونك نديرو اوبيراسيون. دونك 280 ناقص 154، اذا شحال بقى ليه؟ 126 كيلوغرام. دونك هنايا في هاد ليكزيرسيس خصنا نكونو كنعرفو نتعاملو مع لا كونتيتي اون كيلوغرام و لي فراكسيون، خصنا نفرقو بيناتهم. فوالا دونك هنا الا بغينا لا فراكسيون حتى هي نقدرو نخرجوها، ولكن هي غير مطلوبه. فوالا سي لا فان دهاد لا سيونس كونسيرنون la découverte des opérations des nombres fractionnels.